دونك هاد ليكزيرسيس اللي قدامنا واحد ليكزيرسيس جو بونس مهم بزاف باسكو فيه 3 كا نحسبو فيه لا سوليبيليتي ديال سولفات دو بلومب في لو بيور و في سوليسيون نيترات دو بلومب و في سوليسيون اخر دو سولفات دو صوديوم. يعني ان هاد ليكزيرسيس تقريبا نقدر نقولو فيه 3 ديال لي سو اكزيرسيس. دونك قبل ما نبداو نخرجو ليكزيرسيس حبسوا الفيديو وحاولوا تخرجوه نتوما ونشوفو من بعد نشوفو الكوريكسيون ديالو. Donc, بالنسبة لأول حالة السلفات دو بلون اللي هو PPSO4 un produit de solubilité KS égale à 1,16 10 à puissance moins 8 25 degrés Celsius. Calculer sa solubilité dans l'eau pure. Donc la solubilité هي S. Donc نحسبوها في l'eau pure ونحسبوها في solution ثانية في solution ثالثة. Donc PPSO4 donc l'équation de situation ديالو هو PP2 plus SO4 2 moins. Donc هنا في لو بيور كتفورمالي هنا واحد اس وهنا واحد اس افيك كاس هي كونسونطراسيون ديال بي بي دو بلس فور كونسونطراسيون ديال اس او 4 دو موان ايغال اس او كاري سكيفي انا لا سوليبيليتي تساوي غاسين دو كا اس اللي هي غاسين ديال 1,6 10 ا بوسونس موان 8. دونك لا سوليبيليتي تساوي لي 1,26 10 à puissance moins 4 مول par litre. فوالا. دونك بالنسبة للسؤال الثاني مطلوب منا نحسبو لا سوليبيليتي ديال سولفات دو بلومب في واحد سوليسيون ديال نيترات دو بلومب. دونك هادنا السوليسيون ديال نيترات دو بلومب الا افترضنا بانه كيديسوسيا توتالمون دونك غيفورمي لي لي زيون دو بلومب بي بي دو بلس لي زيون دو نيترات دو 1 او 3 موان. دونك لا في الاولى تكون عندي هنا واحد اكس اللي هي كونسونطراسيون اللي هي 0.1 نتكون عندي واحد 0 نتكون عندي واحد 0 في الاخر لقينا واحد 0 نلقى واحد اكس نلقى واحد اكس. دونك بالنسبه للسوليسيون اللي باغي انا نحسب ليه لا سوليبيليتي ديالو دونك هو بي بي اس او 4 دونك غيديسوسيا وغيفورمي ليا بي بي دو بلس اس او 4 دو موان. غير هو هنا تكون عندي اس بريم ماشي اس اللي لقيتها في لو باسكو هنا كاينه واحد ليفي دايون كومان اللي هو بي بي دو بلس بحال شفنا في الفيديو السابق سولون الوضع شاسوليه غنقص ليا من لا سوليبيليتي. غير هو كا اس ديما كتبقى كونستون انا نابورت كيل سوليسيون باسكو كا اس ديبون غير السيل ديالي. دونك كتساوي لا كونسونطراسيون باغ ديفينيسيون كونسونطراسيون ديال بي بي دو بلس غير هي توتال باسكو عندي هنا كونسونطراسيون بي بي دو بلس وعندي عاوتاني في السوليسيون ديجا دا كونسونطراسيون من نيترات دو بلومب فوا لا كونسونطراسيون ديال اس او 4 دو موان. Donc concentration de PP2 plus total تساوي لي هي اس بريم plus x في الاول كانت عندي فاكتور اس بريم. دونك انا في لا سوليبيليتي ديال السلفات دو بلومب في الميليو اش 2 لقيتها كتساوي لي 1,6 جو بونس 10 ا بوسونس موان 4. دونك وكيف ما قلت لكم في الفيديو السابق بانه ملي كنزيدو ليون كومان اس بريم كتنقص على اس فلوبيور يعني اس بريم تكون انفيريور هاد الفالور و x كتساوي لي 0.1 مول يعني انه هاد اس بريم يمكن لي نيغليجيها بارابور اكس اللي كتساوي لي 0.1 مول سكيف انا يمكن تبقى لي غير اكس اس بريم يعني انه اس بريم تساوي تو سامبلومون هي ك اس سور اكس. دونك نلقاوها هي 1,6 10 ا بوسونس موان 7 مول بار لتر. فوالا. دونك الحاله الاخرى نحسبوا لا سوليبيليتي ديال سولفات دو بلومب في واحد سوليسيون ديال سولفات دو صوديوم. دونك سولفات دو صوديوم اللي هو 1A2SO4 كيديسوسيا وكيفورمي ليا 1A2 SO4 دو موان. دونك هنا تكون عندي واحد اكس هنا تكون عندي واحد اكس. دونك سوليسيون او بيان السيل اللي باغي نحسب ليه انا سوليبيليتي ديالي اللي هو سولفات دو بلومب دونك كيديسوسيا ويفورمي لي بي بي دو بلس SO4 دو موان. دونك هنا تكون واحد السوليبيليتي مغيره عليهم بجوج اللي هي اس دو بريم ولا اس دو بريم. Donc KS par définition تساوي لي هي الكونسونطراسيون ديال بي بي دو بلس فوا الكونسونطراسيون ديال اس او 4 دو موان هي هاد المره توتال باسكو عندي كونسونطراسيون هنا وعندي كونسونطراسيون هنا سكيفات تساوي لي اس دو بريم فاكتور اس دو بريم بلس اكس اللي هو 10 ا بوسونس موان 3. هنا كتلاحظوا بان الكونسونطراسيون ما عندي ماشي كونسونطراسيون الفي دونك ميمكنليش نيغليجيها دوفون اس دو بريم يعني خصني نخدم ليكواسيون ديالي بالميثود كلاسيك يعني نحل l'équation deuxième degré d'un seul inconnu. Donc là, je prends s de prime plus 10 à puissance moins 3 s de prime moins ks égale à 0. Donc delta ديالي هو p au carré moins 4ac اللي هو plus 4 ks. ونحل
دونك يخرجوا ليا جوج ديال لي سوليسيون ريال دوك اللي هو موان بي موان غاسين دلتا او بيان بلوز او موان غاسين دلتا سور دو ا. دونك سوليسيون اللي في الموان هو سوليسيون امبوسيبل باسكو اس دو بريمي واحد الكونسونطراسيون ديما خاص تخرج نيجاتيف ولا عاودا بالموان تعطينا واحد الريزلت نيجاتيف. دونك كتبقى لي غير سوليسيون في بلوس. دونك الا حسبتو السوليسيون في البلوس غتلقى واحد الكونسونطراسيون اس دو بريم كتساوي 5 17 10 à puissance moins 4 mol par litre. Voilà.